واحده من الحاجات المهمه جدا اللي لازم تكون موجوده عندنا في جهاز الفنتليتور هي الفنتليتور الارم سيستم. طبعا احنا بنتكلم على ان الفنتليتور ده لايف سبورت ديفايس، يبقى معنى كده ان ممكن يبقى في بعض الحاجات اللي تحصل، يعني ممكن يبقى في عندي مشكله تحصل والمشكله دي ممكن تاثر لي على حياه المريض. ممكن في بعض المشاكل الاخرى ما تبقاش، ممكن يبقى مشكله موجوده وكل حاجه بس ما هياش بتاثر على حياه المريض بشكل مباشر. فممكن احنا يعني نتكلم على الفنتليتور الارم سيستم ان هو ممكن يبقى كذا ليفل. يعني الناس عملت لها كاتيجورايزيشن لمجموعه ليفلز عشان تحدد نسبه الخطوره بتاعه كل واحد من الايفنتس اللي بتحصل. فلما بتكلم على ليفل 1 ايفنتس بنتكلم على الحاجات اللي هي لايف ثريتنينج. لايف ثريتنينج سيتويشنز معناها ان هي يعني ممكن تبقى immediately لها خطر على حياه المريض. يعني بتكلم مثلا عن اننا عندنا excessive or no flow of gas to the patient، يعني الغاز اللي رايح للبيشنت، كميه الهواء اللي رايحه للبيشنت زياده جدا، بريشر زياده جدا، او ما فيش بريشر خالص، ما فيش هواء خالص رايح للبيشنت. طبعا لو احنا سيبنا البيشنت بالشكل ده كده ممكن يبقى فيه خطر على حياته. فالالارمز اللي في الوضع دوت بيبقى عندنا طبعا يعني ما بنخليهاش ان هي بتبقى زي بقيه الالارمز، بيبقى فيها حاجه مختلفه اساسيه ان هي مانداتوري. يعني معنى كده ان اليوزر ما يقدرش ان هو يحددها، زي ما هنشوف بعد شويه اليوزر ممكن يحدد بعض الالارمز. هنا لا، هنا لو الهواء اللي رايح للبيشنت قل عن حد معين يبقى ديفنتلي لازم يبقى فيه الارم، حتى لو اليوزر ما حددش ان يبقى فيه الارم. لازم تبقى redundant. redundant معناها ان يبقى في عندي multiple sensors and circuits. redundant معناها ان انا دلوقتي باخد نفس الحاجه بقيسها بكذا طريقه. يعني ممكن مثلا لو انا بتكلم على excessive or no flow، ممكن actually الفاليوز بتاعت البريشر سنسور والفلو سنسور ممكن منهم independently اقدر اعرف اذا كانت الكونديشن دي موجوده ولا لا. وممكن لو انا عندي الاثنين بقى يبقى هما الاثنين كده بنتكلم عليهم ان هما ريدندنت، يدوني نفس المعلومه بطرق مختلفه. وبنسميها كمان نون كانسلنج. يعني الليفل 1 الارم لازم يكون نون كانسلنج، معناها ان هو الالارم ده بيبقى يعني continuously activated even if the event is corrected and must be reset manually. يعني بمعنى ان في بعض الاحيان زي ما نشوف في بقيه الليفلز ممكن لو الكونديشن انتهى، لو الكونديشن اللي هو بتاع الالارم دوت ما بقاش موجود، الالارم بيختفي اوتوماتيكلي. لا هنا مش كده، لازم اليوزر يروح بنفسه عشان يتاكد ايه اللي حصل بالظبط، عشان دي حاجه فيها خطوره على حياه المريض. فلازم اليوزر لازم يروح للجهاز ويريسات الالارم بطريقه مانيوال. فالحقيقه دي ميزه اساسيه موجوده عندنا في ليفل 1 نتيجه لخطورته. الليفل 2 ايفنتس بنتكلم على life threatening situations if not corrected in a timely fashion. يعني بمعنى ممكن اتكلم على حاجه لو استمرت بنفس الشكل ده لفتره ممكن تعمل لي خطر على حياه المريض. ما هياش immediate danger، بس بتبقى ايه، ممكن اتكلم عليها ان هي يعني ممكن في شورت تيرم تديني بعض يعني مش شورت تيرم، يعني مثلا يعني بنتكلم بعد شويه صغيرين ممكن تبقى فيها مشكله. فبيسك بنتكلم على مثلا زي البلندر فيلير اللي هو الجزء اللي بيعمل فيه ميكسنج للاير والاكسجين فيديني نسبه اكسجين مختلفه. لو انا عندي الاير واي بريشر اعلى شويه او اقل شويه من المطلوب، لو هو بيعمل اوتو تريجرنج بدل ما بيعمل تريجرنج مثلا على بدايه التنفس بتاع المريض، لا هو بيبتدي التنفس في اوقات ممكن تكون راندوم. يعني انا اعمله مظبطه على ان هو يبتدي لما المريض يحاول، هو بيبتدي لوحده قبل ما المريض يحاول او بعد ما المريض يحاول. ممكن برضو نتكلم على السيركت بتاعت البيشنت نفسها، ممكن يبقى فيها اوكلوجن. اوكلوجن دي تديني بريشر عالي، فمعنى كده لو بارشل اوكلوجن يبقى ستيل في هواء رايح للمريض بس الهواء دوت بيبقى فيه ريزيستنس زياده، وهكذا حاجات بالشكل ده كده. فطبعا بنتكلم على يعني ممكن برضو بعض الحاجات زي الانسبيراتوري اكسبيراتوري تايمينج مثلا فيها مشكله. يعني بيسكلي لو انا خليت النسبه بتاعت ده مختلفه، لو اليوزر حط النسبه دي بشكل ما هواش مظبوط ممكن برضو يبقى فيها برضو بعض المشاكل. الالارمز هنا ممكن تبقى ريدندنت، ممكن ما تبقاش، وممكن تبقى سيلف كانسلنج. يعني بمعنى ان هي ممكن ان انا يعني في الديزاين بتاع الجهاز نفسه اخلي الالارم ده يبقى ان اكتيفيتد او دي اكتيفيتد لما الايفنت نفسه او المشكله اللي حصلت دي خلاص انتهت، وبشكل اوتوماتيكي مش محتاج ان انا اخلي اليوزر يروح للجهاز عشان يعمل له كانسلنج. ليفل 3 بنتكلم على الحاجات اللي لها علاقه بالبيشنت فنتليتور انترفيس.
وبالتالي بتاثر لي على الليفل اوف سبورت. يعني مثلا بتكلم مثلا على تغيرات في البيشنت كومبلاينس وريزيستنس، لو انا لقيت ان التغير مثلا شكل الويف فورم اللي طالعه شكلها مختلفه او اختلفت عن الشكل اللي كان موجود ساعه بدايه العلاج مثلا، وده نتيجه مثلا حصل ان في عندي بقى في ريزيستنس زياده او في مشكله في عموما في الريزيستنس والكومبلاينس اللي لها علاقه بالبيشنت. او لو انا مثلا لقيت الاسبيراتوري درايف عندي بقى مختلف، لقيت مثلا نسبه مثلا الافورت اللي البيشنت بيحاول يعمله او النيجاتيف بريشر اللي بيحصل عند بدايه الانسبيريشن اختلفت. فبيسكلي في الحاله دي احنا بنتكلم على ان يعني حاجات كلها بيسكلي لو هي موجوده بتخلي السبورت بتاع الفنتيليتور للبيشنت بيكون اقل، بس ما فيش منها خطوره. بس في الاخر هي برضو تعتبر واحده من الحاجات اللي هي undesired. فالحقيقه في الليفل 3 ايفنتس الحقيقه بنلاقي نفس الطريقه هنا، بيبقى برضو ممكن تكون ريدندنت وممكن تكون برضو سيلف كانسلنج. وبيسكلي هي طبعا الليفل اوف يعني هازارد بتاعها بالنسبه للمريض بتبقى اقل من ليفل 2. ليفل 4 ده ممكن ما يكونش موجود اصلا بالنسبه للفنتليتورز، هو بيتكلم بقى على البيشنت كونديشن، بيتكلم على المونيتورنج بتاع البيشنت، مشاكل لها علاقه بالبيشنت rather than الفنتليتور فانكشن. يعني بمعنى ممكن بعض الاجهزه يبقى فيها مثلا مثلا يبقى عاده الحاجات اللي هي بنتكلم عليها الايفنتس دي، لو في مونيتور، لو في ستاند الون مونيتور هو بيبص عليه. بس في بعض الاحيان يعني طبعا المونيتور لما بيبقى موجود بيبص على حاجه زي الاوكسيمتري، بيبص على مثلا اي سي جي، يبقى في كاردياك مونيتور بيبص على البلاد جاس اناليسيس. في بعض الاحيان بعض الفنتيليتورز بتنكوربريت بعض الريدنجز جايه لنا من البيشنت كونديشن، يعني جايه لنا من المونيتور. مثلا زي الكابنوجرافي، الكابنوجرافي ده بيجي لنا من الان تايدال سي او 2 اللي انا كنت بتكلم عليه في البلوك دياجرام بتاع الاكسبيراتوري سيركت. فبيسكلي لو انا عندي قياس للان تايدال سي او 2 بقدر من خلاله احدد بعض الحاجات اللي لها علاقه بحاله المريض وممكن اعمل عليها الارمز. بس دي الحقيقه موجوده في الاجهزه ممكن تكون متقدمه شويه اكتر، ودي مش مطلوب، يعني دي ملهاش علاقه قوي بالفنتليتور فانكشن. فهم الثلاث حاجات الاساسيين، هم الثلاثه ليفلز الاساسيين اللي هم لهم علاقه فعلا بالفنتليتور والانتر اكشن بتاعه مع المريض.